الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال تعالى في آية أخرى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فيا إخواني الكرام قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضاحي يا رسول الله قال بكل شعرة حسنة فالسوف يا رسول الله قال بكل شعرة من السوف حسنة وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأغلافها وقال النبي صلى الله عليه وسلم من وجد سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد وقال تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه
وأقضاه علي رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. এখন দোয়া হবে। আমরা বিশেষভাবে দোয়া করি আল্লাহ তাআলা যেন আজকের দিনের উসিলায় আমাদের জিন্দেগীর সমস্ত গুনাহগুলি মাফ করে দেন। সকলে বলি আমিন।